chit-chat، رد فعل عن مجتمع، شو سوى شو عمل. عاليوتيوب بتلاقينا، احنا جينا ضحكنا الجمهور وسلينا، غنينا سوينا وعملنا اللي علينا. واذا ما بتعرفونا احنا بنعرفكم فينا. برنامج ارشاد للطريق الصحيح، اعلام بروح الفكاهة بعيد عن التجريح، نقد لتصرفات بالمجتمع لازم تتغير، بنحكي عن مشاكل كل واحد منا فيها تحير. فيديوهات هزلية بتحكي عن مواضيع كثيرة، عن المخدرات وقديش بتخلي الحياة قصيرة، عن الواسطة اللي صارت عقدة الألوف، عن نقاط بدونها ما بتكتمل الحروف. وللشباب عن اصحاب المصلحجية، عن الحياة العامة في الشوارع الأردنية. تيتو روح الشاشة الفكاهية، أحمد ساحلي أستاذ الأفكار. ها الو ابو محمد، شلون نص ليرة مجدين؟ لعاد طب نص ليرة هاي تجوزت فيها مرتي، بحبسك عليها. ايه والعياذ بالله يا رجل، بعدين مش بيناتنا نص ليرة، انت مالك؟ ها يلا يلا ماشي ماشي، بستنى منك. هلو ماشي، السلام عليكم. الله يلعن ابوها مرتك. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. I'll have to say no. الله يمسيك بالخير يابا. هلا يابا. كيف حالك يابا؟ الله يسلمك. بدي ليرة. عيد عيد، ما سمعتش ايش بدك؟ ليرة. ايه؟ ليرة. ليرة. اكيد بتنكت يابا انت، صح؟ بس ليرة يابا. يابا نص ليرة شحتها من الزلمة يابا. تخوث كاد. لا يابا. شو ايه نص ليرة شحتها من الزلمة. روح روح يابا روح، الله يرضى عليك، روح. زي الشباب يابا. روح يابا روح. ليرة قال. روح. يا يابا. قوم. عن ابوك قلب قال ليرة قال. يا ابو زيد يعني اجبر بخاطره مسكين هالولد كلها نص ليرة. يا مرة شي قاعدة تحكي انت؟ نص ليرة تجوزتك فيها متذكرة؟ طب الله يرضى عليك كويس الولد يعني، طب شو اجبر بخاطره خلص هالمرة عشاني. لا حول ولا قوة الا بالله، لا تقزز عقلي انت بعدين. شو طيب ماشي راح ارضيكي واعطيه نص ليرة، كويس هيك؟ ها كويس قولي. خلص ماشي يا ابو زيد اعمل اللي بدك اياه، بلا ابو زيد بلا زفت، يلا عاد قززينا انت اليوم. ايه مش عارف عنك انت دلعتيه زيادة يعني، دلعتيه خير ربنا هنا اخرتنا. خلص خلص يعني شو عامل يعني؟ طيب شو بدك تعصبي علي يعني؟ بعدين معك. لا حول ولا قوة إلا بالله. خلص قبضتك. شو بتسوي هون؟ يابا. شو يابا؟ بتتنصت علي يابا قاعد؟ بدي ليرة يابا. ايه؟ ليرة. مش كان نص ليرة؟ صار له ليرة. والله بدي. اطلع برا اطلع. شايف عمايل ابنك؟ خش جوا انت كمان. خش جوا. طب كمان اسبوع جايين امتحانات توجيهي، شو بدي احكي لابوي؟ ليرة طلبتها منه بهدلني عليها. ليش؟ ليش؟ يعني زعلت لفيت وجهك؟ زعلت؟ ليش؟ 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 قل لي ليش؟ قل لي ليش؟ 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 شو دخل الدبدوب ضربته؟ نرجع للتوجيهي. أبوي. شلون اشوف رقمك يا ابن الكلب؟ ما تقوم تفتح. مين؟ انا يا عمي انا. طب انا عارف انت مين انت؟ انا جادو. مين؟ عمك احمد. كم اسم؟ احمد. احمد. احمد؟ من هو احمد؟ احمد. طيب يلا يلا. مرحبا عمو. هلا هلا عمي. كيف حالك عمي؟ هلا عم انا احمد جادو، ما عرفتنيش؟ لا والله. جيرانكم يا عمي، صاحب ابنك زيد. والله؟ يا عمي. اهلا وسهلا. وين هو زيد نايم؟ مكبور، مش شايفه غاد؟ طيب خلينا نشوف عمي. بس جاي تهمله؟ لا يا عمي. لا شو جاي تعمل؟ جاي يقعد معي يا عمي عشان التوجيه. توجيه. بس افتح لي طريق يا عمي غلطان. يا الله يا مرة. اشلح من رجلك. ولك قوم قوم زيدو زيدو، ولك قوم قوم زيدو، ولك قوم يا زلمة قوم قوم يا مشطوب قوم. يا زلمة شو اللي عملته؟ شو وقعنا معك يا زلمة؟ قوم معي قوم. اسمع دقيقة دقيقة بحكي مع البنت. جيت؟ دقيقة. قوم اصحى صح صح، جاي اقول لك او ناخذ على اللابتوب. اسمع قوم خلنا دقيقة. حبيبي. ضوي ضوي. اسمعي خلص شوي وبرن عليك. شو هذا اللي حاطه؟ لا والله رحت عند صاحبي عليه توجيه وجاي ونسه. يلا ماشي حبيبي. احنا اثنين توجيهي. bye حبيبي. ماشي bye حبيبي. معلم شو ناويين نعمل؟ استنى خلنا افرجيك دقيقة. جايب لك، اسمع دقيقة دقيقة. يلا هيك نحن نسلم. أنا توجيهي السنة يا زلمة بلا توجيه بلا هم يا زلمة، انسى انسى يا زلمة. استنى شو مالكو حتى أبوي قلب علي يا زلمة، مالكو؟ اسمع أنا أخذت توجيهي السنة الماضية، حلو، طلع لي شهادة ودرست يعني صار في نفس ما صار فيك ولسه أعطل أنا، وأبوي يقول لك ما كانش مقصر معي بشيء. بدي إياك بموضوع معلم. استنى شوي خلينا نحط طاولة. لا شلافين ولا شيء، بدي إياك بموضوع معلم. احكي شو. اسمع هسه انت بدك تكمل ان شاء الله توجيه، بدك تكمل توجيه والحكي الفاضي. شو يا زلمه ايش زيد؟ بدي اسويه، بدي اكمله، بدي انجح، حتى لو ابوي ما بده اياني اكمل بدي ادرس، حتى لو بروح بشتغل. زلمة ما انا ليش جايك هيك؟ لانه صح لي شغل معلم مرتب على كيف كيف. طب بشتغل وبكمل توجيهي. معلم انا السنة الماضية كملت توجيهي يا زلمة والله، واشتغلت ونجحت وجبت علامة كويسة وهياتني زي زيك. طب معلم استنى هسه سيبنا من النجاح. دي هفر. طبه بلاش ابوي يشوفه، ضبه. طيب اسمع معلم بس خلينا من موضوع الشغل اللي قلت لك عنه. اسمع صح لي شغل مرتب على كيف كيف كيفك. بلا توجيهي بلا هم معلم. والله. اسمع دقيقة شوي. صح لي شغل في فندق من الساعة 8 الصبح للساعة 11 بالليل. بيطلع لي 15 ليرة معلم يوميتي. اما ما لك يا زلمة بتهبل علي يا زلمة. بحسب معك، كمل. طيب مش مشكلة. اما الشهادة اللي انا اخذتها عشان التوجيهي تاعتك هاي صح لي اني اشتغل بالشهادة تاعتي يوميتي 3 ليرات. طيب ايش انا احسن اشتغل على شهادتي ولا اشتغل بالفندق هذا معلم؟ اذا والله ما بينفعك والله، وحياة الله طلع عيني اصابعك انتم ندم. ايوه خطط خطط كبير، خطط قاعد ابو زيد، خطط ابو زيد، انا بفرجيك الله يلعن ابوك. اذا رد علي زي ما بقول لك. اذا هي مطولة معك تعال. يا زلمة على ابو التوجيه، على ابو اللي بيجي اقول لك عمي زلمة انت حبيبي سلام. عمري ما بفوت عليك يا زيد، انسى. طيب بدك ايش يا عمي؟ انا اللي بدي شيء، انا بدي شيء، تعال اقول لك شو بدي. ايش بدك عمي؟ ايش بدك؟ بدي تضرب لي هالرقم. اشوف. اضرب. هات. تفضل عمي. انا ابو ايش كثير. تعال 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 اضرب لي الرقم. ليش يا عمي شو بدك؟ تعال اقول لك، تعال. ايش؟ تعال ولف لف. طيب عيب عليك يا عمي. شو عيب؟ لف. لعن ابوك واطي ساقط. روح افتح معه الموضوع ولا لا؟ بس اذا ما وافق، بس بدي انجح بالتوجيهي، بدي اكسر عين اصحابي، لازم اقنعه، لازم اقنعه، بدي اقنعه، ماشي؟ بدي اقنعه. ويلي عليهم ويلي عليهم، غيلي لوينستون راحت عليهم. ويلي عليهم ويلي عليهم، ضاع وينستون شو اعمل فيهم؟ هلا هلا والله، هلا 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 والله. ويلي عليهم وجاه الناحس شو اعمل فيهم؟ خير. كيف حالك يابا؟ هلا هلا. يابا. 3 دنانير. نعم؟ 3 دنانير. شو 3 دنانير؟ بدي ادرس يابا عشان التوجيهي. بلا دراسة بلا هم، وين تليفوني؟ غير الوينستون بتقول لي ويلي. نرجع موضوعنا. بدي عشان اكمل التوجيهي يابا. ما تكمل توجيهي وانا مالي. بدي 3 ليرات يابا. 3 ليرات ايش يابا؟ بدي اكمل توجيهي يابا، بدي ادرس توجيهي. طب انا مالي ومالي التوجيهي؟ بدي ما تدرس يابا. طب ما تشتري، والمطلوب؟ بدي مصاري. لإيش المصاري؟ بدي اشتري دوسية وقلام ومحايات وأوراق ودفاتر. ليش؟ عشان التوجيهي. توجيهي ايش؟ احسن يابا، بدي ادرس يابا. طب ادرس وانا مالي. شو بتهف على ابوك قاعد؟ بدي مصاري يابا. لإيش المصاري؟ أنا مالي، روح خذ من أمك، ما هي اللي مدلعيتك قاعدة. هلا تنانير يابا. شو بدك تعمل فيهم؟ بدي اشتري ورق. ودفاتر. وقلام. ومحيات. وادرس. انت مع ابوك قاعد؟ مش قاصد يابا. وك انا لما كنت قدك كنت اشتغل، ولا انت ليش الحكي معك على الفاضي؟ لو اني رديت على احمد احسن لي، كان اشتغلت ومن راتبي. ما سمعتش، عيد؟ الله محيي اصلك يابا. كبير يا ابني. خلص انخرس، خلنا اسولف. هلو، هاي ابو خلدون. ها؟ والله مشتاق لك انا، والله مشتاق لك، مشتاق لك اخوي. الله يسعدك، الله يسعدك. والله يعني شو بدي اعمل انا؟ والله مش هيك، مش هيك، لا لا، اوعى تفهمني صح يا ابو خلدون. بلش تخوت يا خلدون، يا ابو خلدون، تلفونات. حسسني انه بده يجيب لي المصاري. بدي مصاري، بدي ادرس، بدي احرق راس اصحابي اللي بتخوتوا علي. وين راح؟ شوف يابا، لا دبرت مصاري ولا اشي، شكله الدراسة انسى، ملكاش مصلحة فيها. روح اشتغل طعميني انا وامك، بلا توجيهي بلا زفت. فيش توجيهي يابا؟ فيش شي يابا، انسى. ريتني رديت على صاحبي يابا واشتغلت، ضيعت فرصة الشغل وما طلع لي ادرس. شو اعمل بحالي انا؟ من وين اجيب لك فلوس؟ روح اشتغل، شوف لك شغلة تاكل منها خبز. يابا كنت حاب ادرس زي الناس. قوم من وجهي يابا، قوم. يابا قوم من وجهي يابا. قال توجيه ودرات، تدرس على حسابي؟ رضاك يابا. روح روح روح، الله يرضى عليك. سكتشات، رد فعل المجتمع، شو سوى شو عمل. اليوتيوب بتلاقينا، احنا جينا ضحكنا الجمهور وسلم.